حراي بقار كورات تقالستي عملوا عالم تركبوا بزتفرالي نايسرح مقنيات تفينا إنا صنحنا أميديا أي قربنان بزح نجارات كبهال كتصحف كزرب تسمعوا نيركم تخونيهم جن أب هتصنت زاد اللي يسرح سلز نبرنا زخوني يخون ملسي قنهب أي كأننا نكنسرح مريضنا مالتي حجي بزي اللومي إنه توصلنا مجلسي أنا مسأكم علنا كمتي نبهالو تكالاوي أسرارها أي فلتون يوم زي كونس تكالاوي أسرارحنا بأفنا حيزنا إن أخساب حجي تاني حنا مالتي حجي جن مسيناكم علنا زي السعد مجلس دما نباكم نبلو مالتي هزباو معبل برجيدنا حمدو بقصبت عملا علم لحمون تواهيدون زكايدو ندرز تحوسو قالسي نمجمر يا غزي نصراينا زسنبده فصام منبارو كلاتنا انذكريو ازي ناي بزحات من اسيات تقالستي ناي سراح عدل زخلفه بقندو دما سنكلنان مسواعت نستغفلو حيال حزباو معبل زي نخبرعن بزح وفري تاغيرليو كابتي نصبيو صلاينا طرح زي كونه كاب صلاي فليخا خطريوم زيت قل ماليانا زتقدنو فتانتن كولاتن طلمتاتن سغيرو نقال سنانا بتناي موداتا معراف نمبصح حزباوي معبلنا ابايتا جنبار مسريتلو از مغلطي كبراتي حواتنا ابتسوؤ لقنيات نوصو بمهلاو نحواتنا كم زيت ألمنا يمن نستسوؤ له علامة عم عرافو خمنا بصحون زرقاقز مغلطيو زخبركم تقالستي قال سنا بصي حوز له مدرخ بزوم زي كونه باكالن برزين صورن حلافنتن كتسرح سلازجدد اذا جنبار ملؤ دغفنا تغبرلو زرع علينا يمتغبار سلطانن نصنتن يهلو ازي تمسريتو زلو جنبار نصا وي انديبندنت بعلو زم حضر تصوعنتون نبايتو هاجرات يخون بايتو هاجرات دما كسابتنا حبار مصوعتا انغبر وفيات تقالست بملأخ وكلناهم كترغاغصو نصوع سفيح جنبار حزباو معبل برجيدنا حمودو إرتراويان زحقفهم أكالات نتبي إرتراق مت زدل زلو سرعة ولوت إن مرقات أبز جبرك ألسي تمساسلين وتصور مرقاتن خصوصات علامات زلوهم بملو زسمامعو سيفيكاويان محبرات بوليتيكاوان ودبات نايمز نعتتكالات والكسبات بوساني جنبار أبستفر عليه مدرخ كتنبرو يخلو كيدق ألسنان بدهوتاتون تجنزيبكم بنقحتن توفاينتن أبغوننا بمخان تصرحوا زلكم برجيدنا حمودو حبرات من قستات أمريكا نمسجن كالوت هجراتون ناي برجيدنا حمودو حبرات من قستات أمريكا بمختال نزجن بارزي عند حقوق يمكن كتقصلوا تصويتنا نقرب نزجات أمتى تقيمنا سيفيكاويان محبرات بوليتيكاويان ودبات ناي مصنع تتكالات والكسبات حبراوي هصوص علاماتات اب مصواع جنبار كاب زخونه اوان لعلي حج زياده حجز ناي من مقراح صقاتات غزي عقم سبن ገንዘብን بتمساسلي بزلع على درجه كوافرو حجز كم زدلي نزخاخر عوتنا بقلصبنا شمونت سنه كلتشحن عسران حموشتن جنبار حزباو معبل برجيدنا حمودو إرتراويان أديس أبابا دمدامي أواج مجلسي جنبار حزباو معبل برجيدنا حمودو إرتراويان سفح جنبار حزباو معبل بنوقع تساتافنت نزازا معاوت أب تحت الزبل مريح تيما بعابي كبرن ميزانن عمقوتن ترجمو بزم حلالفو ملأختن برزنت زسكم حلافنتن مدرخاو كوننتن فولي بوتا زلو همت
كابز حلفة حيالو معالتات جميرو كساب لومي سنة شوعته كنكايدو أبزقننا عصو أخيبا دحر عمق زبله زتن ميت مكيادنا أبايتان زقبر قبراو قالسي نقرصن أسرارحان زملكت أبزوم الصعبونة بتاعت تسمامعنا حاده بدرجة هزباو معبل برقيد نحامودي إرتراويان جنبار كم زمسرتنا نقوج كلته معكلاي بيت صحفت نايزي جنبار نجزيو أو أديس أبابا كوينو بدرجة بيت مخري كمراح وسينا سلسته متأسسار مس أبايتا زكايد جبراوك ألسنا دياسبورا برقيد نحامودو كإلت سقاتات فاينانس نمتعجاز بزلع على درجة مسناي بايتا بيت مخري نايزي جنبار نايس راح ركب يقبر أربعته مسرتوان علامات جنبار هزباو معبل برقيد نحامودو إيرتراويان أب معوات زتوكورو عمامات نمفتسام كوفوين كقالوسون زدليو كحقوفن كساتفن بايتا خمزة أطحي نرقاقز حموشته أبزي بسالا كبور مسواتن ناي أكال سنكلنان كالك قليل زي بحال استفالا لي واقا زخفلو تقالستي برقيد نحامودو سمياو معبل تقوانات إفنايو زلنا زلع على مدرخ نايك ألسنا بمجنزاب نبا وشتي إيرترا زركب هزبن سراويتن إيرترا نحنا تقالستي دقيقة أكال نايزي نهلاونت كان سبعة وحارنت كان نمرقات النكايدو زلنا قالسي أكالو خدكون صوعيتنا نقرب عاوتنا بغلصمنا جنبار هزباو معبل برقيد نحامودي إيرتراويان سنة شمونتي قلتشان إسران حموشتن أديس أبابا الشمبار خبركم تقالستي برقيد نحامودو أما العالم تركبو لومي كم تزتري وزلهم جنبار هزباو معبل برقيد نحامودي إيرتراويان تمسريت له من البات بزح كبحال بزح كزرب أب تيك توك يكون أب فيسبوك يكون أب كالين نسمع نرئنا لنا انتخونا جن أزيو أب تعوز خنا سرح سلز نبرنا نزيك انت أمنتي تسألمن كالون من لاش كنهب جزية سلزي نبرنا بعابيون بايتاخ مرقز كندلدل جنبار كنفتر بزلع على درجة سرح سلز نحنا زي عبي عوتيو نزع عوت زي ويدما نزيز مسرت تمسريت زلو زي جنبار زي اتي اب استفعل عليه بتيك توك كنا محبراو ميدا زقبر تسألمن قلن عشيشيلكم نعو خيراكم نفس وكف بايتوتات هاقرات نازيز خيزلو اب بايت ازم تستمسرت جنبار دقفكم حاجزكم كتقبرو إنا نصوع سلازي إز جنبار زي على شمونته لما أنت تمسريت له كلاتنا ناتو دقفن ناتو سعبتن كنكون بزاقات أمزي نصوع يغني الله سلام أب ملع عالم زلهم برجيد نحمودو تقالسي جيغانو نزو كله واقع زخفلنا له أوروبا وراءتنا هيوت أكل كله زخفلنا يو أب تكبر جنبار كيفيتنا خنقالوسون نسألنا بتكبر تبجسنا علنا كافتم بلوزات برجيد نحمودو واقع هيوتهم زخفلوا لنا بتكبر نحنا خانسألنا واقع كنخفل كات تبجسنا لنا كلها كأب ملع عالم زلها برجيد نحمودو ناب مريت مبر لومي أب أوروبا أب كندا خوينا نقالا سولو بوتا يلن كلها أب جنبار كون كانت على أخا دفيقة مكلاس تراحي thank you صبو بزا أقاطامي already ننوح عمتات زخدا قعزو ننوح وان قالسون مختمتا زخونو الأقاطامي خفطر كله أمولا عالم زلو نابزي قبراو قالسي نافت اتقاو قارس خساتف بزا اقاطامي قدمو يدلي انت وحده لومي سرعات قدف مليو خو عدنا زحققلو زليلو سربو تخاولوطي نرغاغطلو مدرخ بتحنا لنا بزا اقاطامي نمولو تقالساي ناي امانك قالس دل حزب ارترا انكو حقوسا خبل يدلي كله تقالساي كا ابزي تجميرو زلو جنبار كساتفن اجامو خبركتن حلفنا تخواتان بزا أقاطامي مصوع يدلي وحقو سنة تقالسا حزب إرترا thank you جازي أبصحنا نزي أبدر جازي نبصح استخفلوا واقع زحلف زي استخفلوا زي حلل تعاري
እቶም ናብዚ ደረጃ እዚ ክበፅሕ ዝገበርኩም ከዓ ክብርን ምስጋና ንግበብኩም ቀፂለታ ይኽብደሊ ኩልኻ መንእሰይ እዚ ከይድናዮ ዘለናዮ ቦታ ተሰዲናሉ ዘላ ዓዲ ዓድና ከም ዘይኮነ ፈሊጥና ነዚ ኣብ ዓድና ዘሎ ስርዓት ኣሊና ናይ ለውጢ ሰባት ኮይና ክንከይድ ሎባ ዘይኮነ ግን እዚ ኩሉ ሰብ ቃልሲ ማለት ህይወት መኽፋሊ ገንዘብ መኽፋሊ ኩሉ ፋይናንስ ሓገዝን ነቲ ኣብ ማሕበራዊ ሚድያ ወፂኡ ብዙሕ ሃለፍለፍ ክው ዘሎ ኣፈትሒትና ግብራዊ ስጉም ምስ ወሰድና ጥራሕ ይፁ ክዓርፍ ዝኽእል እሞ ሃየ ካብ ባይታ እዚ ንላዕል የለን ከተት መርሰይ ክብል ዝኽእል ጽቡቕ እሞ ናብ ከምዚ ዝመሰለ ዓብይ ስራሕን ሓላፍነት ዘሰክምን ሂን ተባሂልና ኣብ ከምዚ ዝመሰለ ኣዋጅ ምብፃሕና ኮንግራ ወይ እንቋ ሓጎሰና ይዘብል እቲ ዋና ነገሩ ቃላት ብዙሕ ዝዝረብ ብዙሕ ልኽለኽ እውን ክገጥም ይኽእል እዩ ንሕና ግን ታርጌትና ናብ ስራሕን ብምግባር ናይ ዘረባ ንፋስ ከይሰማዕና ኣቃልና ፀኒዕና ሓደራ ህዝብና ክነተግብር ሓደራ ይብል Formal launch of the Eritrean Blue Revolution Front, EBRF, Brigade Nahamadou. The Eritrean Blue Revolution Front, EBRF, began in 2022 as Brigade Nahamadou. Initially, the movement focused on organizing protests, events, and campaigns. The objective was to raise awareness about the Eritrean regime's illegal activities, its militarized propaganda festivals, and its transnational repression. EBRF Front, as it's currently organized, was founded in 2023 with meetings taking place in many countries across the diaspora. This includes organized exploratory trips and engagements aimed at confronting the Eritrean regime. These were held on the ground in Ethiopia and beyond in neighboring countries. The movement takes different shapes, from peaceful protests to confrontations with the Eritrean regime's agents. Sometimes this has resulted in strong police responses and has resulted in severe legal consequences for those participating in these activities. This took place when the Blue Revolution's actions against the Eritrean regime's events in the diaspora were reaching a peak, gaining momentum around the world. Their successes prompted the movement to design a new strategy to take the struggle against the dictatorship inside Eritrea itself. Political positions of Eritrean Blue Revolution Front. The goal of the founders and core groups who took these initiatives is to involve our people in shaping a plan to form a front, EBRF, to overthrow the dictatorship ruling Eritrea. The aim is simple but powerful: to oversee the peaceful transfer of power to the Eritrean people. The BRF's, or the front's formal launch, comes within a day of its publication on the 8th of June 2025. Its charter has been posted on social media and disseminated throughout the world. Part of the reason for the Eritrean Blue Revolution Front's success is gaining popular support may have been the deep frustration among Eritreans in diaspora, stemming from the traditional Eritrean opposition's inability to make headway towards a solution of the Eritrean problem. Our youth are attracted to Blue Revolution because of its action-oriented approach. This sets it apart in many ways from the other Eritrean opposition groups. EBRF Front is not an insular group. It's an open-minded organization. It's on amicable terms with Eritrean Afar National Congress, EANC, and looks forward to having fruitful relations with all Eritrean groups who seek a democratic future for our nation, Eritrea. Information has been made public about EBRF Front, that the organization is structured along functional lines with members, supporters, as well as sympathizers who are assigned to its appropriate sections. Our victory is imminent. Brigade Nahamadou, EBRF Front, Addis Ababa, 8th of June 2025.